السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال دايما. قبل ما نبدا الفيديو بتاعنا هنذكر الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب، لا اله الا الله وحده لا شريك له. النهارده الفيديو بتاعنا مهم جدا جدا وحلو جدا عن فيروس او مرض بكتيري بيهاجم الطيور بتاعتنا طول فصل الشتاء، وناس كتير جدا بدأ من بدري قوي. يعني امبارح انا لقيت كومنتات كتير جدا بتكلمني وبتقول لي الكوكسيديا عندي عند الفراخ بتدمر الفراخ، الكوكسيديا الفراخ عندي بتعمل براز دم صافي. النهارده باذن الله هقول لك علاج الكوكسيديا ايه ان شاء الله، وهقول لك علاج فعال جدا للكوكسيديا والوقايه منها عشان نفسيتنا ما تتعبش. يعني الواحد لما بيطلع كده عند الطيور بيلاقيها نشيطه زي ما انتم شايفين، شكلها حلو، البراز مظبوط، طبعا بيبقى فرحان جدا. انما لما بيطلع حتى لو لقى براز واحد دم في الارض كده، طبعا نفسيته بتتعب وبيتضايق وبيزعل من المنظر نفسه. طب عايزه اقول لكم ان المرض بتاع الكوكسيديا ده الاول ايه علامات الكوكسيديا عشان الناس تبقى عارفه. الكوكسيديا الاسهال البني الغامق، الاسهال الدموي الاحمر اللي هو دم، يعني ناس كتير تتفاجئ وتبص تلاقي الفراخ بتاعتها او البط بتاعها بيعمل دم صافي، فبيزعلوا طبعا وبيتضايقوا ازاي المنظر ده وايه سبب المنظر ده. طبعا كمان الاسود، اللون الاسود الغامق ده كوكسيديا، البني الغامق كوكسيديا، الابيض في احمر كوكسيديا برضو، عشان الناس تيجي تلاقي ابيض كتير. البطه والفراخ بينزلوا براز ابيض كتير وفي كام نقطه حمراء كده، كل ده كوكسيديا. هقولك النهارده الوقايه والعلاج منها باذن الله. اولا الكوكسيديا دي اصلا جرثومه بتيجي في المعده، يعني جرثومه بتيجي من حاجه من الاثنين، يعني يا اما الاكل مش مظبوط يا اما الفرشه بتاعتهم مش مظبوطه. لو الفرشه مش مظبوطه او مش كويسه تحتيهم طبعا او متسخه زياده عن اللازم، طبعا بتعمل بكتيريا، والبكتيريا دي بتيجي على الاكل او الشرب، فبتبدا ان هي تعمل جرثومه جوه المعده، والجرثومه دي تبدا مع الوقت بقى تتمادى وتعمل نزيف جوه بطن او جوه امعاء الطيور، فيبدا ان هو يتبرز دم زي ما انتوا بتشوفوا كده وزي ما انتوا بتقولوا. كمان العلف لو صلاحيته منتهيه او العلف تركيبته مش كويسه او العلف مش فيه نسبه مضاد سموم، برضو بيعمل نفس الكلام، بينزل نفس الكلام، بيعمل ميكروب او جرثومه جوه المعده. ده ناس كتير جدا عانت منه بعد تغيير العلف. الفراخ عندها كوكسيديا، بعد تغيير العلف الفراخ عندها كوكسيديا. لازم تركيبه العلف تبقى نفس التركيبه اللي احنا بنستخدمها من البدايه عشان ما نأذيش طيورنا، ما نجيش نقول الطيور عندها كوكسيديا بعد تغيير العلف والكلام ده كله. فاحنا يبقى عندنا وقايه، غير نفس نوع العلف هو ما غيرش حاجه مختلفه عنه، تمام. كمان الفرشه تحتيهم لازم ما تكونش مبلوله. يعني مثلا حتى لو انتوا شايفين الفرشه تحت اهي فيها برسيم، بواقي برسيم يعني او بقايا برسيم اللي انا كنت مخرطاه، كل ده شويه قش كده هيتكنسوا كده او هيتلموا بالايد، هتبقى الفرشه ناشفه جدا اهي زي ما انتوا شايفين، مفيش ميه خالص اهو، مفيش ميه في الارض. الرطوبه بتعمل بكتيريا وبتعمل جراثيم. يعني ايه الرطوبه؟ يعني المكان بتاعي يبقى رطب او الفراخ تبقى عكه او البط يبقى عكك ميه كتير تحته فيبقى رطب. فالرطوبه دي كمان بتعمل نفس المنظر اللي انا قلت لكم عليه، بتعمل جرثومه او بكتيريا جوه معده الفراخ. طيب انا هعمل ايه عشان الفرشه تحتي مش شرط ان هي تبقى ان انا اكنس كل يوم والكلام ده كله. انا مش عايزه نكش الفرشه خالص، يعني مش عايزه انكش الفرشه كل يوم او نكته الفرشه اقول عشان الكوكسيديا، لا انت ممكن زي ما انا قلت قبل كده في فيديو نكت الفرشه من تحت، بيقلب الفيروسات وبيقلب الحاجات الساكنه اللي عندها خمور، الفيروس اللي عنده خمور ونام في الفرشه وساكت. فانت لو حبيتي ان انت تقلبي الفرشه هتصحي الفيروس ده، هتنشطيه تاني في المكان وترجعي تشتكي من منظر الطيور وهي تعبانه. طيب انا هعمل ايه؟ لان انا لما نزلت فيديو قبل كده وقلت يا جماعه ما تنكشوش الفرشه، ناس كتير جدا ازاي ما ننضفش تحت الطيور، انا بنضف تحت الطيور، وناس طبعا قالت فعلا انا لما بنضف تحت الطيور بيحصل عندهم زي ما انت قلتي كده تعب، وببقى مستغربه ان انا منضفه لهم المكان وابص الاقيهم تعبوا على طول.
طيب انا ما قصدتش ان انت تسيبي مكان الطيور معفن ومش نظيف زي ما انتوا فهمتوا. انا قلت نكنس من على الوش، ما ننكش الفرشه من تحت. يعني ايه يعني الكنس؟ حتى اول الفيديو قلت ان انا هكنس من على الوش، هجيب القنوه او المقشه بتاعتي واكنس الحاجات اللي على الوش. الناشف تحت في الفرشه دي حتى لو براز ناشف ما نكشوش تحت، ما نكشوش وانا عندي طيور دلوقتي خالص. يا اما انقل الطيور في مكان تاني زي ما انا قلت وانكش الفرشه كلها وانضف المكان كله وارش فيه جير قبل ما اجيب الفراخ، ارش جير وارش كلور وبعد كده ارجع الفراخ مكانها تاني. انما لو انا الفراخ عندي في نفس المكان ما نكش تحت الفراخ واطلع السبله اللي لازقه تحت وانكش واصحي الفيروس انشطه تاني في المكان. هكنس من فوق من على الوش وارش جير تحتيهم. تمام. طيب انا عايزه خلاص انا مضطره ان انا اشيل المكان، يبقى انقل الفراخ في مكان تاني خالص او انضف المكان وارش جير وارش كلور وبعد كده ارجعهم تاني عادي مفيش مشكله. تمام. طيب انا عايزه الفرشه بتاعتي دايما ما تبقاش رطبه، تبقى نظيفه متزوده دايما كل يوم. اعملي حسابك لو انت عندك المكان بتاعك بيبقى فيه بلل عشان ما ننميش البكتيريا او الفيروسات في المكان، ان انا اطرب المكان كل يوم، ان انا ارش عليه جير او جير ونشاره او جير وتبن او حسب الفرشه اللي انت بتحطيها. ما خليش بلل في الارض خالص عشان ده سبب اساسي في ظهور الكوكسيديا عندك في الطيور. تمام. حاجه تانية، الاكل يا ريت ما يبقاش مبلل، يعني ما يبقاش مبلول بميه كتير عشان لو ركن قدام الفراخ ما يعملش بكتيريا او ممكن تبلي الاكل للبط عادي. يعني انت لو عندك بط لوحده وفراخ لوحدها ممكن تبلي الاكل عادي جدا تحت قدامهم، فمش هيعمل بكتيريا عشان البط اصلا قليل جدا لما بيجيله كوكسيديا او بكتيريا او اسهال او كده. انما الفراخ دايما الاكل بتاعها خليه ناشف لوحده، ما تبلهوش بميه خالص. تمام. طيب في حاجه كمان، انا كده عملت اللي عليا في الفراخ عندها كوكسيديا. ما تقلقيش وما تخافيش خالص من الكوكسيديا لانها مش فيروس ملوش علاج، هو مرض بكتيري مش مرض فيروسي. يعني مش مرض فيروسي ملوش علاج، لا هو مرض بكتيري يعني ليه علاج عندنا. طيب انا دلوقتي لو انا عايزه اعالج الفراخ هتخف ولا هتموت مني ولا ايه نظامها؟ لا هتخف طبعا. الفراخ بمجرد ان هي تاخد العلاج بتاع الكوكسيديا في نيوكوكس وفي ديكتاسول ممتاز جدا وفي امبرول مع سلفات، في علاجات كتير للكوكسيديا ممتازه جدا. اهم من العلاج ده ان انا لازم انزل مضاد سموم فورا. اول ما اشوف براز بني او احمر لازم انزل مضاد سموم فورا. مضاد السموم بيزيح كل الجراثيم والبكتيريا اللي داخل الامعاء بتاعه الفراخ. طيب انا دلوقتي انا ما اخافش لان الكوكسيديا مش مؤذيه للدرجه ومش بتطلع نافع لو احنا لحقناها. يعني ممكن تلاقي الفرخه بتعمل حمام دم خالص واول ما تتعالج او ينزل لها مضاد سموم حالا خلاص يبقى كده الموضوع تلاقي الموضوع اتغير خالص والفرخه خفت تماما ونشاطها طبيعي جدا ومفيش اي مشكله. طيب انا دلوقتي بس مش معناها ان انا ما اخافش من الكوكسيديا وانها لها علاج وبتتعالج في 3 ايام ان انا الاقي كوكسيديا عندي في المكان وما اعالجهاش اقول ما هي مش هتموت. لا طبعا الكوكسيديا لو ما اتحاربتش واخدت علاج من اول يوم تظهر فيه بتبقى مزمنه. كوكسيديا مزمنه اللي هو الفيروس بيتنشط جوه او البكتيريا او الجراثيم بتتنشط جوه وتبدا تتكاثر بطريقه رهيبه جدا طالما ما لقيتش العلاج اللي يهاجمها. تمام. على قد ما هو حاجه سهله جدا جدا الكوكسيديا دي مرض سهل، مرض بكتيري سهل جدا المقاومه وسهل جدا العلاج، على قد ما هو لو اهملنا فيه ممكن يدمر لك دوره فراخ كامله. تمام. احنا زي ما قلنا هنعالج الكوكسيديا من اول ما تظهر على طول. اي علاج متاح عندك من اللي انا قلته نيوكوكس او امبرول وسلفات او كوكس كيور، حاجات كتير جدا. اي علاج متوفر عندك هتنزليه وتنزلي مضاد السموم يعني قبل ما تنزلي علاج الكوكسيديا تكوني منزله مضاد السموم عشان تقتل كل الفيروسات اللي داخل الامعاء. هتلاقي من تاني يوم على طول الفراخ بتاعتك بقت تمام جدا واتحسنت جدا ومفيش اي مشكله خالص. انا قلت النهارده عشان اطمنكم من ناحيه الكوكسيديا وكمان ان احنا ما نسكتش عليها برضو، نعمل الفيديو ده كده عشان فراخكم تبقى في امان وصحيحه جدا وما نزعلش عليها. يا رب الفيديو يكون عجبكم النهارده. لو عجبكم الفيديو اضغطوا لايك وشير وسبسكرايب للقناه، اعملوا اشتراك في القناه وفعلوا الجرس عشان كل ما انزل فيديو جديد باذن الله تشوفوه. اشوفكم فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.